لك ميلاد الكيف راح انيج امك على كيف، اشك اختك بسيف واخلي الكل ينيجها بكيف. لك ميلاد انت قرن وراح تظل طول عمرك قواد، ولك السب الاسلام كافي عاد مبين ياك الاسلام بيك ابد ما فات. لك احنا عمامك الاسود راح نفتح كس امك ونشبي، وراح نفتح طيز اختك ونتفل بيه، ونفتح حلق اخوك ونخربي. لك ميلاد لا تقول احنا ملوك الرمكسات، لان الاشبنات وخواتك بكل الشاتات، ونشر صور نيتهم بكل المنتديات. بس تدري امك وخواتك خوش حاتات، ويوميا على عيورة الاشبه قاعدات، وعلى نيتشة الطيز انه مرتاحات. ولك خوش اهل عندك من نيتش كلهم فنانات. لك مارتن راح اسوي نيتشك اعدام، راح انيج اختك بالاقلام، راح انيج امك واعرض نيتشها بكل محطات الاعلام. لك راح انيج ابوك واخليه يعجز عن الكلام، وراح انيج اختك واخليها على عيري تنام. ولكم صقرة الكيف رفع راية انسسام، لان الاشبه راح تظل نظراتهم دايما قدام. صقرة الكيف دهر خوات الكحبة وياكم فتاك HB.